عليكم. ياك لاباس؟ هاد الموجه كاملة وهاد البلبلة كامله، شفت باغي بنادم يخرجني من الوطنية ديالي بزز، شفت بنادم باغي يجردني من الوطنية ديالي بزز وباغي يضرب في التمغربيات ديالي بزز. اول حاجة غنقولها لكم، انا مغربية حره وغنبقى مغربية حره، احب من احب وكره من كره. ما درت حتى شي حاجة اللي كطعن في بلادي وعمرني ندير شي حاجة اللي كطعن في بلادي. اي واحد كيخرج يدير فيديو ما هموش الوطنية قد ما همو يركب على الموجه ويطلع التفاعل على ظهري انا. بزاف الناس اللي ما همهمش نهائيا التمغربيت والمغربيه شافوني انايا زلقت ولا هضرت بطريقة اللي ماشي هي اللي كانت في النية ديالي ولا كنت كنضحك. شنو قلت؟ قلت خاص القجع يعطيني 10 المليار ونوض نهضر. باينة باللي كنت كنضحك، كنت كنضحك مع المتتبعات ديالي، وال sujet كان طويل على كره في اطار اننا نطفيو هذه الفتنة والغضب ديال كره القدم. ما جبت البلاد، ما جبت المشاكل ديال البلاد. انا كنت كنقصد انه ما خصناش نبقاو نضاربوا على كره، كره نلعبوا نستمتعوا. انا اول وحده كنشجع بلادي، انا اول وحده كنهضر على المغرب. واش نسيتو في la Coupe du monde من كنا مع السينيغ؟ كلشي نسيتو. اول وحده خرجت وطلعت وقلت لي ما كيبغيش بلادي يخرج عليا، اللي ما عندوش مع المغاربة يخرج عليا، وعاش الملك وديما مروكو، واي واحد ما عندوش معايا يخرج عليا. وتساب وتسبيت وتعايرت وماشي مشكل. وفي الستوريات ديالي اللي درتو قطعتو اللي بغيتو، ما زيتوش الهضرة اللي قلت انا نتحارب على بلادي وندير اي حاجة على بلادي، وقلت لكم ولكن ماشي على كره. وديك ديال القجع يعطيني 10 المليار راه باينة في اطار الضحك. من نتوما حكارين، هادو اللي خرجوا يديروا عليا فيديوهات حسابوني حيت قصير وغيطلعوا عليه. حشومه عليكم والله ياخذ فيكم الحق. وانا غنبقى مغربية حره من اب وام مغربيين، والمغربيه ديالي خط احمر. وشكون ما يدافع على المغربية؟ هذاك من تايلاند خارج يدافع على المغاربة، اللي كيضل يسب في المغرب ويعاير في المراة المغربية. ما خليتي ما قلتي في المراة المغربية، يا القهويه يا الفاسدة. سبيتي في وجده حتى ما قديتي، وجده بزاف عليك، وجده رجال عليك. اصغر راجل في وجده ما غيجي يقريك الرجله وغيجي يعلمك شنو هي الرجوله. جاي تهضر على المراة المغربية، على انا ماشي مراة مغربية اللي شوهتيني، انا ماشي كنت مزوجه بك في الحلال اللي شوهتيني. المغاربة اللي جاتكم النفس على الوطنية، ما جاتكمش النفس على بنت بلادكم اللي مغربية وتزوجت في الحلال وتحقرت وتصدلمت من داك الانسان اللي انا تزوجت به في الحلال، تزوجت به في الحلال. كانت الغلطة اللي كتقولوا لي مشوهة، جيبوا لي شي شوهه من غير الغلط اللي درتو في الزواج ديالي. كانت هي الغلط ديالي الوحيد والشوهه ديالي الوحيدة اللي بقات تابعاني. ديري راسك في بلاصتي انت كامراة مغربية، وما تشفاوش، ما تشفاوش. اللي شفا يتبلى، واللي ما خرج من الدنيا يخرج من عقايبها. ديري راسك كمراه مغربية في بلاصتي. تما ما جاتكمش النفس على مراة مغربية في بنت بلادكم مسكينه جالسة كتظلم وكتحقر وكتهاجم من تايلاند من طرف الطليق ديالها اللي كانت مزوجه به في الحلال. هادشي ما شفتوش نتوما، هادشي ما قدرت. السيد كيهددني بفيديوهات، السيد كل مرة جاب التليفون كيقول الله يخليك كنت مراته على سنة الله ورسوله، كنت مراة مغربية. والمراة المغربية اللي كيضل يعاير فيها ويسب فيها راه كانت مو الله يرحمها في القبر، وكنت انا مزوجه به على سنة الله ورسوله. اللي ما عمرني خرجت انا ضربت في الرجل المغربي. انا كنعطي نصائح، ولكن ديما انا مكبره بلادي وولاد بلادي. انا بداتي كنقول انا ما عمرني نتزوج شي جنسية من غير ولاد بلادي، حيت الرجل المغربي معروف بالشهامه، ما معروفش بالتشماتيت، ما معروفش انه يفضح العرض ديال الزوجة اللي كانت المراة ديالو، ما معروفش انه كيبيع العرض ديالو والعرض ديالو ديال الزوجة اللي كانت معاه. هادشي كامل ما شفتوش، هاد الظلم وهاد الاذى وهاد الحقره اللي دازت عليه ما شفتوهاش. هزيتو كلمة من فيديو كنت كنضحك اولتوها ودرتو بها ما بغيتو. بغيت نقول الله ياخذ الحق في اللي كان سباب، الله ياخذ الحق في اللي دار هاد الموجه وبغى يطلع على ظهري وبغى يكسب التفاعل ديال عباد الله بانه يطيحني ويطيح السمعة ديالي ويطيح ليا خدمتي وضرب ليا في باب رزقي. شفتوني مقاتله مع الوقت، عارفيني درويشه، عارفيني ما كنجبد حتى شي واحد، عارفيني انا داخله سوق راسي. كنت كنضحك مع المتتبعات ديالي، و la preuve انه الستوريات اللي تبعوهم ما قالوا والو، انني حطيتهم ستوريات وحتى شي حد ما قال شي حاجة، حيت الهضرة كانت كتضحك وكلشي كيضحك وكيقول لي عندك الصح، هذيك الهضرة ديال القجع يعطيني. كلنا تقدر تقولها لصاحبك، خاص تقدر تقوليها لصاحبتك، كنكونوا كنضحكوا بهاد المواضيع. انا غلطت يمكن وقلتها en plein public، ما كانش خاصني نقولها، ولكن النية ديالي شاهد بها الله، والتمغربيت ديالي حتى شي حد ما غيحيدها ليا. شي كامل حمله درتوها باش تضربوا ليا انا في السمعة ديالي وباش تكرهوا الناس فيا، ولكن لا عزاء للحاقدين. انا عارفه المغاربة عارفين وشايفين هذه الموجه كاملة، حتى شي واحد ما نضر فيديو. حيت ضربته النفس الوطنيه، حيت انا ما قلت حتى شي حاجة اللي كتضرب في البلاد ولا اللي كتضرب في الوطنية ديالي، حاشا ولله. واصلا بلادي المغرب بلاد كبيرة وشانها عالي، والناس دابا كيتلصقوا كيجبدوا فيديوهات على المغرب باش يطلعوا التفاعل. دابا نتوما ما عرفتوش باللي بنادم راه كيجبد المغرب باش يطلع التفاعل، ياك؟ اي واحد بغى يستعرض كيهز الراية ديال المغرب، كان خارج كان ما كانش ولد البلاد، ولا كيشجع المغرب باش يكسب التفاعل، حيت عارف حنا المغاربة النقطة ديال الضعف ديالنا هي الوطنية ديالنا. واي واحد شكر المغرب غادي نشكروه وغنصفقوا له. حنا ما محتاجينش يشكر بلادنا، بلادنا طالعه بملكها الله ينصرو وبالانجازات ديالها وبالاسره العلوية الشريفة الله يحفظهم. ما محتاجين حتى شي واحد يصفق لينا لبلادنا، حيت بلادنا طالعه والمغرب ما محتاجني لا انا لا غيري ندافع. فهذا كيديروا حمله ضدي باش يطلعوا على ظهري ويشوهوني، حيت اصلا كان عندهم حساب معايا. ولا مورا ما طلقت وانتم جاية فم وقول ما خليتو فيا اللي قلتو، ما خليتو سبيتوني، ما خليتو عايرتوني وغلطتو في حقي. ومن بعد عرفتوا باللي انا الغلط ما كانش فيا. خرجوا دراري في السوشيال ميديا وقالوا السيدة طلقات وشدات سوق راسها. الحمد لله ما عمرني ما شوهت بالمراة المغربيه، كنقولها ونعاودها. الشوهه اللي درت الوحيدة هي هذاك الزواج اللي اي وحده تقدر تغلط في زواجها، طلبوا السلامة وطلبوا العفو. انا ديك الغلط ديال زواجي باقي كنخلص ثمنه لحد الان. زوجت بواحد الانسان اللي مريض نفساني لحد الان كياتاكيني وما بغاش يخليني نعيش الحلم ديالو انني نجاوبو. هاني جاوبتك اخويا بصحتك. الحلم ديالو انه يشوفني مدمره، الحلم ديالو انه يشوفني طايحة في الارض، ولكن بجهد الله وحيت مرضية الوالدين ما غاديش نطيح الارض. هادشي كامل دير اختي راسك في بلاصتي، ديري راسك في بلاصتي. هادشي كامل اللي داز عليا وهادشي كامل اللي طرا عليا والظلم اللي انا تعرضت ليه، والناس ما عارفينش القصة حيت هو خرج هضر وانا ما خرجتش هضر، تعرضت ظلمتوني وسبيتوني وعايرتوني ما خليتو ما قلتو فيا وبقيت واقفة. انا غادي نقول لكم واحد الحاجه، ظلمتوني وغلطتوا في حقي، انا مسامحة لكم دنيا واخره. وإلا انا غلطت في حقكم سمحوا لي، نقدر نكون غلطت، تقدر تكون زلة لسان، ولكن نهائيا ما كانتش مقصوده. انا اي حاجة الا بلادي واي حاجة الا الوطنية ديالي، وانتم عارفين هذا الشيء من بدايتي في السوشيال ميديا، وانا ما عمرو درت شي حاجة كتشوه بالمراة المغربية. الحمد لله غادا افتقاري، غادا مزيان، غادا كنشوف حياتي، غادا كنشوف مستقبلي، مقاتله مع الزمن بوحديتي و l'attaque من كل جهة. كديرها كتلقى بنادم عاطيك من هنا، كديرها كتلقى بنادم كي attaquer ك من هنا، الاخر كي attaquer من تايلاند، هادو دابا كي attaquer و من المغرب. اللي ما عمرو كانت عنده الوطنية خرج كيدافع على الوطنية. ونعاودها، انا مغربية وبنت بلادكم ومنكم وفيكم، تسبوني وهانيه نصرتها، ولكن نتوما المغاربة الناس اللي متبعينا تسبونا وكنصرطوها، ولكن باش يجيو ناس ما عندهم حتى شي علاقة بالمغربيه وناس اللي كيسبوا في المراة المغربية، هذاك اللي في تايلاند كنهضر عليه بالضبط، هذاك هو كيجي كيسب في العرض المراة المغربية، ما خلا وجاده سبهم، ما خلا الناس مساكن ديال الفيضان ديال القصر الكبير تشفى فيهم. دابا عاد بنت لك المغربية على ظهري انا، على ظهري انا بنت لك المغربية. المراة المغربية سبيتي فيها حتى ما قديتي، بنات بلادك ما رحمتيهمش، كتضل تسبهم يا القهويات يا الفاعلات يا التركات، ودائما كتكبروا الشان البرانيه، دائما الاجنبية كتكبروا لها الشان وكتطلعوا لها البرا وكتحقروا بنات بلاد. ما كنمشيوش كنركبوا على الموجه باش نطيحوا واحد الانسان اللي هو ولد بلادنا. انا نقدر خوتي، نقدر نكون انا غلط، نقدر نكون انا ما عرفتش نهضر، نقدر نكون انا ضحكت ضحك ما كانش خاصو يتضحك، وكنقول لكم سمحوا لي كيما نتوما غلطتوا في حقي في يوم من الايام وسبيتوني وعايرتوني وسرطتها، حيت حنا كلنا مغاربة، انا نقدر نكون غلطت وانتوما تحاكموني، انا قابله. ولكن باش يجي انسان ما عنده حتى شي علاقة بالتمغربيت، وانسان اللي ما عنده حتى شي علاقة بحب الوطن، وانا يجي يطلع عليا، هضرت بزاف حيت كنت هازه في قلبي بزاف. بزاف الناس في هاد ال domaine باغيين يأذيوني، بزاف الناس في هاد ال domaine باغيين يطيحوني. علاش؟ حيت انا خدامه على راسي والحمد لله عندي قبول من جهة البنات، والبنات كيبغيوني وكيتبعوني وكيثيقوا فيا الحمد لله. اشهاراتي كنختار مع من كنخدمهم، واي واحد كيقول لي اشهارات كذوب، هذاك اللي قال لي اشهارات كذوب كان كيتسنى النهار اللي يخدم اشهار ما تعطاش ليه. ولو كان هو يعيطوا ليه في المغرب ويعطيوه اشهار ما نعرفت اي حاجة غيمشي يديرها، حيت هو كانت الحلم ديالو هو هذا، ولكن ربي ما عطاش داكشي حيت نيته خايبة. الحمد لله انا ربي سهل عليا، فتح لي باب ديال الرزق. انا غلطت ونطلب السماح ياك على زلة لسان اللي انا كنت كنضحك فيها، حيت كان الغرض ديالي انني نطفي هاد الفتنة اللي واقع، ما انه ماشي شغل يا سيدي، ماشي شغل، ما كانش خاصني كاع ندخل، ما كانش خاصني ندخل. انا هضرت في اطار انه كاين بزاف المشاكل من غير كره نقدروا نتلاهاو بهم، شي مشاكل بزاف في المغرب عندنا نقدروا نتلاهاو بهم من غير كره. هذا هو كان الهدف ديالي، ما هضرتش على البلاد نهائيا، هضرت على كره فقط. رديتوني انا كنبيع بلاد، بزاف عليكم، بزاف عليكم. مغربية حره وافتخر. وافتخر كوني عندي الجنسية المغربيه. انا فيما نمشي نعيش بلاد اخرى، ولكن ما كنموتش على ارض بلادي ولا تراب بلادي. نمشي نسافر ونجي نرجع لبلادي حيت كنحماق على بلادي. فقط نقطه، الرجوع الى السطر. مورا هاد زلة لسان تخليكم انا تنساو كاع دوك المواقف اللي درت، وتنساو كاع انني اول وحده كنت كنهضر انا على المغرب ضد الناس اللي ما كيبغيوش، وتنساو داكشي كامل على زلة لسان. ما تخليوش الريح اللي جاي يديكم، ما تتبعوش سياسة القطيع. اللي جا قال شي كلمة نتبعوه. هذاك اللي جا قال شي كلمة راه عنده هدف انه يطيح هذا الشخص هذا من وراء داك الفيديوهات ديالو كاملين. اللي ما عندوش محتوى دار بيا محتوى، اللي ما عمرو طلع ليه ال compte بدا كيطلع ليه ال compte بسببي انا، اللي ما عنده عمرو دار شي فيديو طلع ليه هذا الفيديو ديالي انا. لهاد الدرجة انايا ما شنو درت لكم كاع؟ ماشي هذه حقره، هذه حقره، هذه حقره، هذه حقره. بغيتو تحقروا عليا وحشومه عليكم، والله ياخذ فيكم الحق، حيت ربي عارف انه النية ديالكم ماشي الوطنيه. ربي عارف انه النية ديالكم انكم تركبوا على الموجه. وسمعوني مزيان، نهار عليا ونهار عليك، نهار عليا ونهار عليك. انا ملي شي وحده فيكم كطيح ما عمرو كنطلع كنهضر عليها. شحال وانا ساكته، والهجوم عليا ومن تايلاند عباد الله، الهجوم عليا، الهجوم، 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 وانا ساكته وانا داخله سوق راسي وانا ما كنجاوب. عرفتوا علاش كنت جالك ساكته؟ بنادم حسابو خايفة منه. احسن محامي في تايلاند غنمشي نديرو وغادي ندمك بطريقة قانونيه، واي حاجة تطلبها القانون نديرها معاك، حيت ما بغيتيش تعطيني اتساع. ياك كنت ساكته باش هاد القصة تنسى، حيت الحياه تستمر. عامين صاحبي وانا باقي ما مسروطاش ليك، عامين وانت كتهاجمني. عشت حياتي ومشيت وما خليت ما عامين راه الناس تزوج فيها وتجيب الاولاد، انت باقي حاضيني اش كندير في حياتي، شكون دخل لحياتي. لا دخل لحياتي شي حد وعرف يدخل لحياتي شي حد كتنوض كتفروح. انساني، الله يرحم لك الوالدين وعيش حياتك. راك في تايلاند، تايلانديات من هنا ما عرفت شكون، عيش حياتك وانساني. انا كنت كنقول الله يسهل عليك انساني، ولكن انت ما بغيتيش تنساني، ما بغيتيش تعطيني اتساع. والمغاربة كاملين كيقولوا لك في les commentaires، فاش كينوضوا يسبوك في les commentaires كتقول لهم كترد فيا العيب. نسيتي ال message اللي هددتيني فيه في عيد ميلادي العام اللي داز، ماشي هذا العام؟ صيفطت لي message من التليفون ديال صاحبتك التايلانديه، من نمره تايلانديه، صيفطت لي message قلتي لي شدي عليا الفئات ديالك ولا غنفعل لك وغنترك لك. بحال انا الناس كنقول لهم سيروا عنده سبوه. راه الناس كيسبوك لداك الشيء اللي داير انت لراسك، الناس كيسبوك لديك الشوهه اللي داير انت لراسك، ما كيسبوكش في عوضي. انا نسيتك ودزت لقدام اخويا وما بغيتي تعطيني اتساع. واعطيني شبر ديال اتساع وابعد مني وما تبقاش تدور بجهتي. عييت نسكت لك، عييت نقول الله ينعل الشيطان. صيفطتي ليا ناس وقلت لهم نتنازل ليه وندير ليه تنازل ويجي يوقع التزام، ولكن دابا وصل السيل الزوبه. غنوض اخويا انا غندير محامي في تايلاند وغادي ندعيك وغادي نتبعك قانوني، حيت انت كتشهر بيا في تايلاند وعندي كاع les preuves وعندي كاع الدلائل، وحتى داكشي ديالك اللي كتحط في الموقع راه كيوصلني وعندي مسكرينياه، وغادي نتابعك به قضائيا، غنتابعك انا بالقانون. نقطه، الرجوع الى السطر. ما بغيتيش اخويا تخليني نعيش. عامين دازت وكنقولوا اليوم غدا ما غنجاوبش، ما رجع ما تجاوبيش، ما كنجاوبش، نخلي الزمر كنخل الزمر. وتخيلي معايا عامين، عامين بنادم كيهدد فيك، عامين بنادم كيهددك غادي نحط لك. راه en fin de compte كانت مرتك، ولو كان جات عندك الشهامه اللي كتهضر على المغربي بزاف عليك الرجل المغربي، كون كانت عندك الشهامه ديال الرجل المغربي والعرض ديال الرجل المغربي ما عمرك غتخرج طعن في وحده كانت مراتك حلالا وشرعا وقانونا. طلقنا ولا يمشي في حاله، الله يسهل عليه والله يسهل عليك. ياك انا من جينا نطلقوا ماشي مشكل، دابا يهدي الله، ماشي مشكل، دابا ينسى والو. تهديدات كل مره، المعيار كل مره، طعن في الشرف والقذف في العرض ديالي كل مره. راه والله العظيم انت كبنت تشوفي فيا، والله العظيم كون كنت شوية ضعيفة الشخصية كون راني فنيت حياتي من زمان. حيت عرفتي شنو هي واحد الانسان اللي تكوني انت مزوجه به، مرتو الله يخليك شرعا وقانونا الحلال رسول الله، ويخرج يقول لك غنحط لك وغنفعل لك اش غتحط؟ راه كنت مراتك شرعا وقانونا، ما كنتش صاحبتك، كنت معاك في الحلال. اشنو قولوا لي، واش كاين شي راجل مغربي خرج للسوشيال ميديا وقال لمرتو غادي نحط لك ونفعل لك ونترك لك وهي كانت مراتو من غيرك انت؟ انا نعترف به، انا مولات النصائح، انا مولات النصائح اختي. غلطت غلط كبير فاش تزوجت بداك الانسان، ولكن رانا ما كنتش كنشوفو بحال هكاك في الاول. كنت كنشوفو انسان مزيان، كنت كنشوفو انسان درويش، انسان داخل سوق راسو، انسان متقي الله، كان كيبين لي انه يصلي، كان كيبين لي بزاف د الحوايج. ملي تزوجت لقيت حاجة اخرى. هاد الحالة اللي كطرى بزاف البنات ديالك ما تشفاوش، واللي تشفى يتبلى، واللي ما خرج من الدنيا ما خرج من عقايبه. هذا هو الغلط اللي درت اختي. انت انا نبقى نتابع عليه حياتي كاملة حيت تزوجت وطلقت، انا كنت ساكته غير باش القضية تنسى، هو من تماك ما بغاش يخليها تنسى. كل ما طاح له تفاعل كيجبدني، كل ما بغى يبيع الفيديوهات ديالو اللي ما كيتباعوش كيجي كيجبدني انايا باش يدخلوا عنده الناس ويتفرجوا في الفيديوهات. هذا هو الهدف ديالو، كان كيتسناني نجاوبو باش يدير ال buzz. انا خويا جاوبتك حيت انت بغيتي دير ال buzz على ظهري، على ظهر التمغرب. شوف كما جبتيليش التمغربيس ديالي ما غندويش معاك. وحاجه اخرى، هضرتي على ال niveau وعلى الفرونسي ولا بقات في الفرونسي. هما رجال ما قاريينش ورجال كيجيبوها حلال رسول الله، كيجيبوها من فم السبع، ما كيبيعوش راسهم وما كيبيعوش شرف عيالاتهم. القراية مزيانه، ولكن القراية ما عمرها تصنع الاخلاق، وما عمرها تصنع التربيه، وما عمرها تصنع الاصل، وما عمرها تصنع الوعي. شحال من واحد ما قاريش وواعي، وشحال من واحد قاري وما واعيش. انا الحمد لله قاريه، عندي bac plus 3، قارية الحمد لله، مع ولاد الشعب، قريت في مدرسه شعبيه، مدرسه مش ما قريتش في ال privé، قريت في مدرسه حكومية عادية والحمد لله، وقرينا ودرنا داكشي اللي كتب الله وغاديين عايشين. اهم حاجة اني ما نفقدش الاخلاق ديالي وما نفقدش انايا الضمير ديالي اللي انت فقدتيه فاش خرجتي كتهاجمني بديك الطريقة الوحشيه، خرجتي تهاجمني وكلك الاشهارات اللي كتهضر لي على الاشهارات ديالي. شوفوا ما خليتي ما تلصقتي اللي كتهضر لي على الاشهارات ديالي. شوفوا ما خليتي ما تلصقتي باش دير الاشهارات، ما بغاوش يديروا معاك الاشهارات. طلقنا ومشيتي بعتي شرف مرا كانت مزوجه معاك، كتسبني وكتعايرني باش دير ال buzz، باش تخدم اشهار ب1000 درهم. واحد الانسانة اللي تقاتلات معاك وما خلات ما دارت معاك، بعتيني بالرخيص ودابا راك بايعه راسك بالرخيص. حنا نهضروا على انا ماشي شغلي داكشي ديال حياتك، دبر راسك فيه بينك بين مولاك. انا عطيني غير اتساع، ما عطيتينيش اتساع، كنتي كتسعى الاشهارات اللي كتهضر لي على الاشهارات ديالي. شوفوا ما خليتي ما تلصقتي باش دير الاشهارات، ما بغاوش يديروا معاك الاشهارات. طلقنا ومشيتي بعتي شرف مرا كانت مزوجه معاك، كتسبني وكتعايرني باش دير ال buzz، باش تخدم اشهار ب1000 درهم. واحد الانسانة اللي تقاتلات معاك وما خلات ما دارت معاك، بعتيني بالرخيص ودابا راك بايعه راسك بالرخيص. حنا نهضروا على انا ماشي شغلي داكشي ديال حياتك، دبر راسك فيه بينك بين مولاك. انا عطيني غير اتساع، ما عطيتينيش اتساع، كنتي كتسعى الاشهارات والناس كيصيفطوا لي ميساجات اللي كنت كنخدم معاهم وكتمشي تلصق عليهم باش يديروا معاك اشهار ب 1000 درهم ولا ما عرفتش 500 بارخص ثمن، المهم دير الاشهار. ياك اللحسه اللي كنتي كتهضر عليها مرارا وتكرارا، كنتي كتلصق على مولات اللحسه باش تخدم ليها الاشهار، ما بغاتش. كنتي كتجي عندي وكتقول لي يا رجاء عافاك شوفي ليا collab باش نخلص التريتات ديال الدار، ديك الدار اللي انت فضحتيني عليها وقلتي لي اعطيني. انا نقول لك عطيني طرف من الدار، انا الدار فرشتها من جيبي، فرشتها من جيبي باش تعرفني انايا كنت داخله على نيه ديال الصفا. انا في الاول من ديتك قلتي لي يا بنت الناس انا انسان قادر ماديا، تزوجت بك طحتي ماديا وقفت معاك، حيت انا ماشي انسانه. حنا الوجاده الحرين ما كنخليوش الراجل في نص الطريق حيت ضاقت به الوقت وضاق عليه الجيب. حاجتي حاجتك. هاد الفكرة اللي كنت كنفكر انا الدار الفلوس اللي بهم الدار راه نشري بهم دار. غنجي انا نطمع لك في طرف في دارك فيها متر ولا ربع، غنطمع لك انا فيها؟ زيد ماشي مشكل. هادشي كامل تقاتلت معاك فيه وسير على الله واديتيني وتعديتي عليا وداكشي كامل اللي انت عارفه، وما اديتكش وما دخلتكش للحبس في ديك الوقيته، مع انه كنت قادرة ندخلك للحبس وجاو البوليس وما دخلتكش للحبس وقلت لك الله يعاوني ولد الناس عطيني باتساع تيقار. عباد الله ما عطيتنيش التيقار، درتي جميع السبل باش تطيحني، درتي جميع السبل باش تكره الناس فيا وما نجحتيش. ودابا جاتك فرصة فين تهضر عليا اللي هي المغرب، حيت عارف انت المغاربة بغيتي تبيض صورتك معاهم، ولكن ما غنخليكش تبيض صورتك معاهم حيت انا ما دايرة والو والمغاربة شايفين كل. المهم خويت عليكم قلبي حيت كان خاصني نهضر. اخر حاجة، بعيد مني خويا وعطاني باتساع، راه اقسم بالله العلي العظيم حتى غنطلع لتايلاند وغندير احسن محامي وغادي نتابعك تما، وفين ما مشيتي غنتبعك ديك الساعة، حيت ما بغيتش تعطيني اتساع. انا دويت معاك ودويت معاك ودويت معاك وخليتك كتسبني وكنميك عليك وكلشي شاهد، ما عندك ما تقول. صيفطتي ليا الناس وقلت ليهم OK، ومشيتي موراها كتجبدني كتجبدني وكتعايرني وكنقول ماشي مشكل ماشي مشكل ماشي، ولكن دابا مشكل، دابا مشكل. من هادشي كامل اخويا عطيني شبر ديال الاتساع، سير عيش حياتك، خليني عليك tranquille، خليني عليك tranquille. انساني اخويا، انساني انساني، ماشي كل ما جات الطليقه ال ex طليقه ال ex طليقه ال ex واحد من والديك ونكون ما عرفت شنو دايرك، ما نبقاش وحله لك هاد الوحله اللي وحله ليك انا حيت كتشوفني غادا مزيان. قيسك السم حيت كتشوفني غايزه مزيان. وما عمرني ما شفت شي راجل فيه السم والحقد اللي فيك. حشومه صاحبي، حشومه. كطعن في عراضك. راه كنت واحد النهار مراتك، راه كطعن في عراضك. فاش كطعن في عراضي راه كطعن في عراضك اللي اصلا ما بقاش عندك، بعتيه. كطعن في شرافك. فاش كطعن في شرافي راك مزوجه بك، المغاربة كاملين كيقولوها لك. واش كاين شي راجل يخرج يطعن في عرض مرا كان مزوج بها غيرك انت؟ قبح الله سعيك، خلاوها اللي قالوا. والله ياخذ فيك الحق، ودقتي مازال غاتجيك، سواء قانوني ولا العدالة الالهية غتاخذ لي حقي، حيت ما عمرو دعيت في شي واحد ودعيت فيك. بغيت ربي يخلص منك كل دمعه بكيتيني، كل دمعه بكيتيني ورما هددتيني، كل اذى اذيتيني بغيت ربي يخلصو منك. وغادي توصلك دعوتي وغتقول منين جاتني وغتعرفها من عندي، حيت ذنوب الوليه صعاب، وانا كنت مزوجه بك واديتيني وطعنتيني. بغيت ربي ياخذ حقي منك، صافي. وبيناتنا القانون وبيناتنا العدالة الالهيه، ربي فوق مني ومنك. حسبت لك راك في تايلاند، حتى شي حاجة ما بعيده. صافي، هادشي اللي كاين. ونرجعوا للموضوع الاساسي ديالنا اللي هو هادشي ديال المغرب. ديما كنبغي بلادي، وديما غنبقى نبغي بلادي، وديما غنبقى نحمق على بلادي، وهادشي ما نحتاجش نبررو. ديما مغرب وعاش الملك. وكنقولها ونعاودها، المغرب ما محتاجين لا الا لا غير نهضر عليه. المغرب تبارك الله شانو عالي، وكلشي ولا كيهضر على المغرب، تبارك الله ما شاء الله، خمسة في عينين الحساد. وعافاكم بلا ما ديروا محتوى بيا، وبلا ما تبقاو تقلبوا على السبه، حيت ديك الهضرة اللي قالت راه تقدر تضحك بها انت مع صاحبك وتقدر تضحكي بها انت مع صاحبتك. انا نكون غلطت، انا نقدر نكون غلطت، وكنقدم اعتذاري وكنطلب السماحة وما قصدتش، ولكن كنت ضحكه، كنت حاسبه راسي ضحكه بحال مع صحاباتي، ولكن غلطت، حيت حنا في السوشيال ميديا كل كلمة محسوبة علينا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وتقبلوا اعتذاري وتقبلوا مروري، ورفقا بهذه الانسانة اللي كتشوفوا فيها، رفقا بها. راه اللي دايز عليا ما ان به غير سيدي ربي، وكنبقى مغربية وكنبقى منكم وفيكم. صافي، هادشي اللي كاين. صافي، سدينا داك ال sujet اللي داز. دابا نهضر انا مع البنات اللي متبعيني، البنيات ديالي. رجاء، شي وحدات كيقولي رجاء كتعطي النصائح حكا والعلاقة ديالك كانت فاش. اي انسان مبتلى، واي واحد واخا يكون coach في العلاقات، واخا يكون ما عرفت شنو، واش طبيب ما كيمرضش؟ هو كيداوي المرضى وكيمرض مسكين، عادي. شي مرات شي حوايج مقدرين علينا ومكتوبين علينا كنعيشوهم، والمؤمن مبتلى. انا اختي تبتليت بواحد هادشي اللي كتشوفوا فيه. صافي، انا سديت داك ال sujet وهضرت كاع داكشي اللي في قلبي. دابا جيت نهضر معاكم. انا فاش كنعطيكم نصائح الا وكنبغي لكم الخير، ما كنبغيش حتى شي وحده فيكم تعيش داكشي اللي عشت ولا كفس من داكشي اللي عشت. انا لو كان نلقى راه نساندكم وحده وحده ونعنقكم وحده وحده ونعطيكم الطاقة الايجابية وحده وحده. هادشي اصلا لاش تبعتوني نتوما من الاول، ياك؟ فبالعكس، الانسان ملي كطرا بيه وكدار بيه وكدوز عليه راه هو اللي كيقدر يعطيك نصيحة باش ما يدوزش عليك داكشي اللي داز عليه. bien sûr، هادشي اللي داز عليه ماشي ضروري يطرا لاي وحده فيكم. بعيد الشر وبعيد الباس عليكم كاملين. نبغيكم غير تكونوا مزيانين، نبغي لكم غير الخير يا ربي، وتوصلوا لداكشي اللي بغيتو، وتوصلوا لداكشي اللي بغيتو، وتوصلوا لاعلى المراتب واعلى المناصب، ويعطيكم سيدي ربي شي سعد حسن من سعدي وشي زهر حسن من زهري، حيت انا ما عنديش الزهر في الناس. انا كنقولها لكم ديما. فاش كنجي ننصحك اختي الحبيبه، خديها مني بحال اختك كنصحك. بغيتي تسمعي بديك النصيحة نصح سمعيها، ما بغيتيش تسمعيها ما تسمعيهاش. انا هذا هو المحتوى اللي طلعت به من الاول، والبنات حبوني حيت كيحسوني كنحس بهم بحال اختي وراه بحال اختهم، وراه نتوما بحال خواتاتي وعائلتي، وما كنحسبكمش متتبعات، وربي اللي شاد. كنبغيكم بحال كل وحده منكم كنحطها انا فوق راسي. اي وحده متبعاني وكتبغيني انا كنحماق عليها وكنبغيها وكنبغي لها غير الخير. فاي نصيحة مني كنقولها لكم راه غير الا ما بغيتكش تطيحي في شي situation ما هياش، ولا في شي situation اللي تزعفك ولا تقهرك. الله يسهل عليكم كاملين، والله يسعدكم كاملين، والله يفرحكم بشي سعد يا ربي حسن ما تمناو. bisous. اللي كيقولوا لي رجاء وكان ما جاوبتيش، اختي جربي تصبري واحد العامين وانت ساكته على الظلم، وانت ساكته على الحقره، وانت ساكته على بزاف ديال الحوايج وعلى التهديدات وعلى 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 وعلى، وانت ساده فمك، ما غاديش واحد النهار وغتفرقعي، ويزيد عاد يجيك هجوم من المغرب كامل على حاجة اللي انت اصلا ما قصدتي فيها والو، كنتي غير ضاحكه. الانسان شي مرات كيغلط، شوفوا كلنا كنغلطوا، كلنا نقدروا نهضروا من بعضياتنا شي هضره اللي كنا نضحكوا بها، ولكن ما كتقالش امام العالم، ياك؟ انا غلطت، قلت واحد الهضرة ما خصهاش تقال في نيه الضحك وفي اطار الضحك، ياك؟ هاد الهجوم كامل عليا من المغرب كامل، وداك الشيء اللي داز عليا قبل، اختي ما بغيتينيش نهضر نتفرقع. انا عرفتو راه انا اصلا سكت بزز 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 باش كنت ساكته، ولكن لابد اختي ما نهضر، حيت الا ما هضرتش اختي غنتفرقع فيا شي عرق. وحق الله العظيم وصلت لواحد المرحلة ديال خاصني نهضر وخاصني ندافع على راسي، حيت انا ماشي حيط قصير اللي جاي يطلع عليا. انا درويشه وسكوتيه وبنت، انا ماشي حيط قصير اللي جاي يطلع عليا. انا درويشه وسكوتيه وبنت باب الله، وما كنجبد حد. نتحداكم جيبوا لي جبت شي حد في السوشيال ميديا ملي بديت، عمرو جبت شي حد، عمرو جبت شي حد ولا جبت شي وحده. وسير، انا اللي جا كيجبدني واللي جا كيهضر عليا واللي جا كيدير بيا محتوى. اختي، شحال قدي نسكت؟ ما غتقدريش تسكتي. انا قلت داكشي اللي في قلبي واللي كان خاص الناس يسمعوه، وصلات على النبي. هادشي كنت حابساه في قلبي اختي عامين. جربي تصبري عامين وانتي حابسه الهضرة في قلبك، والهجوم والسبان والعيار وتشويه السمعة والتهديد. واش اختي ما غتهضريش؟ راه ضروري غتهضري. صافي، انا هضرت وساليت. عرفتو، tellement كنت كنهضر بواحد الاعصاب، كنحس براسي طفيت. واش غنقول لكم البنات؟ الله يسهل عليكم والله يعطيكم ما كتمناو، والهلا يدوق شي وحده هذاك الشيء اللي عشتو انا في هاد العامين اللي دازت. اقسم بالله الهلا يدوقوا لكم داكشي. فاش كتقول لي شي وحده يا سعدات الحياة اللي عايشاها، كنقول لك نتوما ما شايفين والو، حيت نتوما خلف الستار وداك الشيء اللي.